السلام عليكم الدراري، كنا نعودوا اليوم البحر. اول تبحيره، سخنا عليه تالا، حنا باقي ما بحرنا. نروحوا شي تبحيره الاخوان اليوم ان شاء الله، الجو مشمش. اخوان حنا وصلنا البحر، مده صراحة ما جينا بلايا، نجيو غير بالليل هنا كنضربوا قهوه، اما باش نجي هكايا بالنهار والحرارة وجي البحر مده ما جيت. بحر على الصباح الاخوان كيفاش داير، ولا عرف الدراري البلاصة هادي يقول لنا نضربوا شي عومه en direct. والاخوان حنا كرينا المظل ريحنا فيه العزاز المكرمين. بالنسبة لهاد الناس اللي كيكريو المظوله، حاولوا طيحوا شوية الثمن صح، واحد اخر يكون 3 ولا 4 الناس شوية قرب وحدو طيحوا له الثمن. شوف القايله فوق منك هيدا عرفت ولا عندك الغرير كي ديك الثمن زايد صح. بليصه ناضيه. حنا الاخوان جينا معنا عاوتاني سفنجات نقرا الصباح، ما عندي بوش هي صراحة، ولكن البوسه هادية صراحة هذه كانت قبلت يا الاخوان. شوف واحد حاجة، داوش التاكسي، واحد خونا طلع هيدا في الطريق نعمل تشينكلا ومع التقاشر، تخيل معايا في هاد الحرارة هادي، ديك التشيكلا دابا خايل داك النعاد مثلا السخانه وغادي داير هذيك هاد العراق وعندك التقاشر واش ما عطلقش الريح. واه سبحان الله اخي جلس قدامي على ريحه يا اخي، يلا يا اخي 2026 وباقي بنادم صاحبي هيدا شو ما طلعش في التاكسي بحال هيداك اصاحبي. تقاشر واقيلا دوزو عندك تما شي 3 ايام وما فرج لك الناس بيهم واقيلا بزاف على ديك الريحة اخاي. الشيفور بيدو بقى كيجو في المراية ويعمل راسو هيدا، حسبني غير انا شميت داكشي. شو ما غادي نقي راسو شوية الدراري، ماشي كلشي كاين الطريق بنادم نقي، ولكن كيبعث صاحبي شي بعدين. طالع في التاكسي صاحبي تقاشر خنزين الريحة كتعطي ما وجه قدامي فل معنا كان كمية هذا شوية الحشيش جاب لي حساسية صاحبي. تنقاو فتح المناضه ما عدا ما فهم والو، كل سفن زيت مع بومس بسم الله. كنت يلاه جيت لهنا بلايا كنهضر مع واحد خانا يكري لي من دور الكرسي، ما عجبتني شي مولا ديالو، جيت حيد عنده على شر ليه، شفتو واقف كيشير بيده، مشيت لعندو وقبل ما نوصل لعندو جبرت واحد خانه كيتزلل على واحد العائلة على الصباح. تخيل معايا دابا حاليا رقعت 9 بنادم ما صافي فايق على الصباح باش يتزلل اصاحبي. يا اخي الناس كتشم الهواء على الصباح، كتشم الاكسجين، تشوف البحر نقي، غير دابا ولا ضرب شي سالطو ولا ما جا كطرياد ولا عامل صنانات وكذا، ماشي كتزلل عليها يا صاحبي. يلاه يا وفهمتي وتابعها وهي كاع ما مسوقه له، تينا باقي تا شنو هاد الدله صاحبي، شنو هي الدله هاي شفتو زقت على الشمال صاحبي على بنادم، يلاه كطيحوا الدله صاحبي على بنادم تا هما كيقولوا واقيلا الله اعلم الرجال كاملين هيدا. الله ينعم حبايب قلب ديالي معاه حتى شي ولا وصلت عندك مول الكراسة قال لي نفس الثمن اللي قال لي ديك خونا اخو، ما تشطرتش معاه، قلت المهم انت هضرتي بعدا كومين مزيان صافي، عاود تعمل لك الكرسي وديك المضرب. اما الحبيب اما الحبيب، عطيو شوية القيمة لراسكم اولاد القحاب، عطيو شوية القيمة لراسكم. دابا نهار الخميس الدراري لعبوا المغرب والمنتخب ديالنا وفرنسا، مقمر على المغرب، المغرب ربح الا خسروا ما نبقاش نتفرج في الكره الا يومين يبعثوا. على الله يربحوا السلامة. يا لها من تبحير على الصباح، البحر امامكم والعدو وراءكم. هذه التبحيره ولا فلا؟ تبحيره مع الصباح كيف الكار. دابا انا جاهز نضرب شي سالطو من بعد شوية. انتم الاخوان جبل بحار، اش كيضحكوني انا بعد هاد البحر هذا ديال ازلا، ما هنايا بيضاريس، ما هنايا الكاياك، ماشي موتور هكا jet ski. البحر المهم قدامك وها الجبل وها الكراسة، عوم ولا دبر الكرك. يا لطيف، كنفكر ديك ال partie ديال نهار الخميس الا خسرنا طزيت، نفس السيناريو د 2022 عقيله ولا فات مع فرنسا شي 2-0. عندنا تعاود ديك ال partie هو هذاك نفسه مع ديك الحاكم الا جا مع فرنسا، يا فرنسا سلامة فهمتي مخويرة، الا خسرنا ايه لطيف، البلاعة الفرحة، واحد بلاع الروينة، واحد بلاع من خارج كيغوت. الا خسرنا نهار الخميس اقوى حاجة، لكن بعد شوية المهم هادو المغرب شوية عندهم يقول هي مع كندا، واخا الشوط الاولي ما كانوش يبينوا، الشوط الثاني ملي بدلوا الخطة وكذا، يعني شي سميتو شو غير الحاكم يدير الخطة مزيانه وصافي. اما الملاعبيه صراحة كاينين الدراري كيتقاتلوا، طغاو فينا ياك الاخوان، لا الا طغاو في الناس، طغاو فيلا هادي، من طغاو فيلا. لا الحل، اقسم بالله عندي الانستغرام ديالو كيصرد لي فاين غبرتي وكذا، لا ياك نعكازه خصني نضرب شي تحسين. ايوا الكرة هذه هي، مرة غلب ضروري يكون واحد خاسر، وروبرتو باجيوز قال بينارتي هاي الشكل. هاني هاني واه العاومة ضربت الدراري، لا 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 واعرة. كنت داخل الماء فكرت واحد العشية كنت كنتعاود مع ديك المراتي، قال لي شو نحرقو كذا، قلت له كنتمدعو، قال لي هاني ادخل الليطان. ها هي الليطان. حاجة واحدة اللي كنكرهها فاش كنجي للبحر وما هاد الودنين اخي تقول لهم السلام يتغلقوا بالماء. واحد الحاجة الاخوان، دخلت انا نضرب salto، مشي ربع ساعة ولا 10 دقائق خرجت، واخويا سيد العائلات شي 2 ساعات ملي جيت انا في 9 وباقي كيبحر وباقي ندابا يديها، واش عندهم شي هرمون زايد نبدل علينا ولا مزيرة الاخوان حاشاكم بواحد الدولة دعوا فيا ما ندخل دابا البحر نعملاتهم، ولكن لا حاشا انا ماشي فحال شي قوم، لا ما نسميهم شكون كان فوق يعني صباح الفرس وروا الحوايج ونص عليهم وطلع القهوة خذ الغرض ارجع. عندك مثلا مسائل بحال دابا هيدا المناضة وديك الحلويات وداك الشيء فالسالي تا هما عاود جمعوهم عاد لهم في طارو الزبالة هو غير نزل. الانسان ديما الاخوان يكون قي. احنا الدراري طلعنا معنا الزبل سيبناه، مشينا قضينا الغرض الطواليت، كي طاح بنادم راسك كيطلق داكشي تحت راسها العيشة ديال الكلب. ناري الاخوان جاتني واحد النوسه، لا انا بالليل ما نعستش مزيان، حيت تكيت وصافي تصبح الحال. دابا حاليا كون في الدار ما يجينيش النعاس، ولكن في هاد البلاصة هادي مال البحر انا غادي واحد النعاسه ما كرهتش نبغي ما شي ناس ولا في هاد الرملة. هو الناس الاخوان، الناس هو الاخرين مشبر معنا الضد في هاد الحياة اصاحبي، هاي سي بزاف. الاخوان واحد الحاجة لاحظتها انايا في هاد البلايا، وبنادم اصاحبي ما يجيب الدلاحه والطاجين بنادم مرحل اصاحبي، هذا شاب اصاحبي على جهد، هادو هما الشاب اللي باغي الدولة. دابا الاخوان دابا عز ولا عندي واحد جوج العائلات عندهم شي سيكان صغار هنا هدايا وشي تشناكل وشي مسائل ديالهم هيدا، قالت لي وحده اخي واخا نخلي عندك هاد المسائل هادو حنا ندخلو نعومو وكذا، قلت لها ماشي مشكل، نزلات ما هما فين هما قلت لها عومو. دابا واش انا كنبان شي واحد ثقة زعما، يا اما كنبان راجل ثقة واما ديك السيكه ما فهم تقلوها. دابا كاين الدراري اللي غادي يشوفني اذا نبحر بوحدي يقول هذا مالو واش هبل، راه فهمتي راه العزلة قليل اللي غيعرف يعيش هاد الدراري. اي والله كاين اخر هذا بوحدو يتفركس، لا بالعكس normal à l'aise la valise بوحدي ديدي بوسطو بحر مريقل مكسكس كلشي ديال من ديال الله. دابا اذا مع بوحدي تفكر ديك، تفكرت على القادوس كي يدير شي لايفات هيدا بواحد بوغرا فهمتي، لكن كيقول انا الصراحة ما كرهتش ندبر شي خدمة، ولكن كيبان لي اشنق راسي هذا هو اللي كان الاخوان. يا لاتي ولا القادوس بوغري خونا تحفة. غسل الكرشه ولا صاحبي خرج دار كيبان لك غسل الماء وصافي. الوسخ حكلو بدا الدار الدار حكلو وسخ. وانا ديال النهاية ديال ال vlog، بالنسبة باش الناس اللي واش ال vlog، المهم تربيحه ديالنا، اللي عجبو خلي ديك اللعيبات، اللي ما عجبوش كيتسمى يكون ما عجبوش يكون بغا يفكر.